أزول أزول الفلاوان، مرحبا يسون اللي قبيل لندن أمينة السكين كنت سود طبق تقليدي السكين الرغ أرزيكني تبالي ما شو خدمة السكين خدمة الشربة سيف حمزي درت الشربة بال vermicelle في القدرة هذه القدرة العجيبة. القدرة هذه قديمة ومخدومة باليد واش ندير الشريبة تاعي. راني وجدت القدرة تاعي ومعطيش البصل، نديرها باللحم تاع الدجاج، شوية نعناع، شوية قزبر، طوماطيش تاع الحبة وطوماطيش طونجليه كما يقولوا. عندي زروديه، عندي سنينه الثوم، عندي بزاف الخضرة نحطهم كاع. الشريبه تاعي تاع اليوم تجيب لينا عجله على الطريقة التقليدية امهاتنا، على طريقه امهاتنا. هذه الطوماطيش اللي درتها في congélateur، بديت نحط واحد مور الاخر. الريره كتوالي ذاكي القصار والعقاقر، الزيت، الملح، بابريكا، جنجة، فلفل كحل، فلفل احمر، وعود مليحة كي تاع واسمو الشتا. هاو كي النعناع نحركها bien، حرك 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 حرك. هنا ينهملا نحاول باش نخبلهم كاع باش يدخلوا ذوابين. زدت البصل عليها وحطيتها قربتها في الفرن تقلو حتى اثقلو وحكم غاز الفرن وسرحها مليح مغاس شطاح. وسوجد عند الخضرة أسرة أزو تتولي الخسايد الحماز نسلخ ريحة الفريجيدير مزواروث الزرودية كسما خدمت كان كتيق تفانين عجل ومن بعد نزبط كليات يا كتعقي البطاطا غادي يخدم نسقني ثقال وكيد كرافس وكيد الحمص وسهل خصيت لازم تمشط واحد. ونخليهم يتقلاو bien bien انجاد قلون وستنا شط ومان يجي عجل يقلا الفصل نيكذ يوزاضني. درتلو شوية اللحم تاع الدجاج ثرامي ولا عوك الخضران يكتبها هادو دوك طابو كاع نحيهم باش نرحيهم. نبدا نرحي واحد مور الاخر شوية، نحي البطاطا والكرافس والزروديه والبطاطا تاني والقرعه هذيك نحيهم كاع باش نرحيهم. واللي وصل معايا حتى دوك ما ينسوناش، ما تنسونيش بلايكات وال partage، ويعطيكم كاع الصحة. دوك نبدا نرحي فيهم، نبدا في الكرافس هذاك، هذا ذوق كرافس هاكي المكرفز تسدد الخيوط mais معناها تحاول تزبط مليح مليح. حتى نزيد بطاطا ني تخصيتني نفرغ كلي كتورا داخل نتقدر كيلو. هاي ليك la sauce تاعي ومازال ما حطيت لهاش طوماطيش، نستنى شوية باش نشوف la quantité. هاي الطوماطيش تاعي تشطح جات جات جات. نحط لها شوية la sauce هذيك السخونه وتحركها وترى داخل التقدير. التقدير كتواليم تاخذ بسوفوس ذي تدار ثغونا غاديرهم في النت وشريتها درتها لي spécialement ليا ودرتها تبيع للناس. دوك باش ندير راني رايحة نحي شوية la sauce parce que ولادي كاين اللي ما ياكلش شوربة بال vermicelle يحبها soupe هكذا، حتى انا نحبها هكذا هايلة وبنينه. شوفوا هذه نحيت غير زوج هذاك قيس تاع زوج خطرات. هذه هي دوك ال reste هذاك الباقيين اسرغ ندير له ال vermicelle وثك ديقنك اسرغ ال vermicelle وتجا تسب الشطاح وبالك تسوم تقدر ثكي سميس خاص خصيضاس ثرنو يعني سلحاموني ثرنو ثوبين صافي لا تجت كان شي طح كان فوالا تنطلع راه في سخسي غاس وكسرت في الفرنوني باش واش دارنا اي تفسي مي تفغي دشكي تزيد. ما تنساوش الماكلة تاع الطبخة هذه بنينه بنينه تخرج لكم هايلة. هذيك هي الشريبه تاعي. وكل واحد يحبها حمراء بالبزاف، واحد يحبها شوية برك. بيكون تستمر اللايكات وال partage وثنرث مرة في الأول نكون جاف الخير دربح أثيم ليليت.